لسانك قطع، صايرة وقحة. تعبت من قدري ومن حظي بهالدنيا. دقت ساعة الصفر. أهلا وسهلا. دفاتر الماضي الأليم رح تنفتح. سلمتيني للعساكر يا كريمة. بسطورها، كلماتها، حروفها ودق تفاصيلها. كذب. المواجهة كاملة. وين ياسمين؟ بكرة بعد الأخبار على LBCI وال LDC. ياسمينة.